السلام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من Python بالدارجة من الزيرو. الحلقة ديال اليوم غادي نشوفوا فيها functions في Python وغنشوفوا فيها ال parameters او لا ال arguments. الحلقة اللي فاتت شفنا ال variables، شنو هما ال variables في Python. شفنا انه box كان ماشي ضروري تعقلوا عليه box، ولكن مهم كيخبي لنا value ولا شي معلومة كما كانت. شفنا ال operations، كنقدروا نديروا operations between variables، مثلا variable 1 زائد variable 2، ناقص، modulo، قسمه، الى اخره. واخا سيدي، donc ال functions، قبل ما نشوفوا كيفاش غنكتبوا ال function في Python، نعرفوا بعدا شنو هي function. A function، الا قلنا مثلنا a variable صناديقه صغيرة كتخبي لنا معلومه، نقدروا نوصفوا ال function بانها box كبير كيخبي instructions. شنو هما ال instructions؟ هما عمليات، هو تقدر تقول هو اي line of code، يعني يقدر يكون déclaration ديال شي variable او لا operation درت على شي variable، درت شي variable زائد شي variable، variable ناقص variable، اي operation كما كانت، هذه كتسمى instruction، okay، line of code. يعني مثلا نقدر ندير واحد ال function اللي هي واحد ال box مثلا بحال هكا. ال instruction الاولى هي درت واحد ال variable v1 كيساوي 10، درت variable v2 كيساوي 5، موراها درت v3 كيساوي v1 ناقص v2، okay، موراها درت print في الكتابة كامله، المهم v3، okay. حطيت هذا ال block هذا of instructions، حطيته في واحد ال box ولا في واحد ال function سميتها f1. donc هاد f1 هادي هي جالسة ما كدير والو، ولكن مخبيه ليا هاد المعلومات كامله، مخبيه ليا هاد ال steps اللي كاينين هنا. donc every time غادي نعيط على f1، كنعيطوا على ال function بهذا الشكل هذا. المهم every time I call f1، هادشي كامل غيت exécuta، غيمشي v1 كيساوي 10، v2 كتساوي 5، v3 كيساوي v1 ناقص v2، print v3. donc الا درت call ل f1 غدار ليا print ل v3. الا عاوتاني درت call ل f1 جوج مرات، هاد ال print غتخدم جوج مرات، ثلاثة المرات غتخدم ثلاثة المرات. donc هذا ال block كاين every time I called it، every time غادي نعيط على ال function، هاد ال lines of code، هاد ثلاثة lines of code غادي ت exécutاو بثلاثة بهم، صافي كيمشيو pack، فهمتي؟ pack deal، خذ واحد وثلاثة فابور ولا. المهم donc هادو كيبقاو pack، une fois كان I call f1 هادشي كامل كيت exécuta tout simplement. هذه هي a function، okay. غادي نشوفوا كيفاش ال syntaxe ديالها في Python، غنشوفوها من بعد. alright، donc شنو هما ال parameters او لا ال arguments؟ كيتستعملوا مصطلحات بجوج، انا كنستعمل parameters اكثر، mais في ال errors مثلا نخرج لك شي error ولا شي حاجه، تقدر يكتبوا لك في ال error argument، okay. donc مزيان تعرفهم بجوج. donc عندنا parameters، arguments، كيعنيو نفس الحاجه. مثلا عندي function، ياك؟ هاد ال function هادي كدير الجمع او لا دير الطرح ولا القسمه. نديرو القسمه، ديما كنعطي المثال بالجمع، اجي نعطي مثال بالقسمه. مثلا بغيت ندير واحد ال function اللي كدير division between two numbers، okay، ولكن انا ما نحددش لها two numbers شنو هما. الا جيت ودرت مثلا number 1 وعطيتو value، number 2 عطيتو value، donc every time I call this function غادي يدير لي division between هذا الرقم وهذا الرقم، حيت هما predefined، انا عاطيهم ال value ديالهم، هذا 10، هذا 5، انا عاطيهم ال value déjà. donc ال result ديال ال function او ال print اللي غادي دير ليا غادي يكون نفس الحاجة كل مره، okay. donc باش نحلوا هذا المشكل هذا، عندنا حاجة سميتها parameter، يعني ممكن ندير واحد ال function اللي كنعطيها واحد جوج arguments، مثلا x، y، بلا ما نحدد ال value ديالهم، okay. كنقول ليها غادي تاخدي جوج ارقام x، y، اي هاد جوج ارقام غديري print للقسمه ديالهم، okay. donc هي هاد ال function هادي اي جوج ارقام خدات غدير print لل division ديالهم، whatever هاد الارقام كما كانوا، okay. donc هادو parameters. كيفاش غندير call function ب parameter؟ بلاص ما ندير مثلا هادي f جوج، هاد المرة ما غنديرش f جوج بحال هكا فقط، هنا كن définir the two parameters او the two arguments، يعني مثلا ممكن هنا نكتب 10 و 5. donc في هذه الحالة هذه f جوج شنو غادي دير؟ غتمشي غدير ليا القسمة ديال 10 و 5. نقدر نعاود نعيط على f جوج عاوتاني، ولكن هاد المرة ب arguments مختلفين، 5 و جوج. هاد f 2 هادي غدير نفس الخدمة ولكن ب values مختلفين، غدير القسمة ديال 5 و جوج، okay. donc هادي هي ال idea ديال ال functions وديال ال parameters، ماشي حاجة صعيبه، okay. الا تبعتي معايا غتكون فهمتي، خفيف هادشي. donc اجي نشوفو ال syntaxe. donc هادشي اللي شفنا هنايا ال variables، كل لغة عندها طريقه باش ك définir ال functions ولا ال variables ولا ال syntaxe en général تيكون مختلف، sorry، من لغة للغه. donc في Python الطريقة باش كن définirيو a function كنديرو def، okay، then كنكتبوا السمية ديال ال function اللي بغينا، نقدر نحتفظوا بالسميه ديال f1 مثلا، et كنديروا ضروري اقواس. ضروري باش تميز ما بين a variable و a function. A function ديما كتسالي باقواس، then جوج نقاط، okay، او لا colon، entrée، نرجع للسطر. رد معايا البال في هذا ال espace اللي تيكون هنايا في Python، it's so important. يعني الا كتبت v1 ولا number 1 ولا شي حاجة كيساوي 10، okay، عطيني error because this ماشي هي هذه. دابا ما عطينيش ال error، okay. هاد ال space هذا في Python كنديروه ب tab. Tab كتمشي ب four spaces، okay. هاد l'espace هذا في Python ضروري، هو اللي كيحدد ان هاد ال instruction هادي راه داخله في هاد ال function هادي. الا حيدت مثلا، درت number 2 مثلا كيساوي 5 بحال درنا في example، الا حيدت هاد ال tab هادي، donc هاد ال variable هذا راه ما بقاش داخل في هاد ال function هادي، صافي راه خرجت من ال function. هاد space هذا هو اللي كيحدد what's inside the function and what's outside the function، okay. Donc مثلا عندنا number 1 كيساوي 10، number 2 كيساوي 5، نديرو print number 1 divided على number 2، okay. الا درت run ال code دابا ما غادي نشوف والو في ال output ديالي، وهذا هو العادي، ما غادي يطرا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت انا درت define ال function ديالي، هي ال function ديالي موجوده، الصنيدقه ها هي، ولكن راه باقي ما درت بها حتى شي حاجه. باش نشوف شي result ولا شي output خاصني ندير call ال function، يعني نعيط على ال function ديالي. Donc نعيط عليها، ولكن ما نخليهاش غير بحال هكا، ندير parentheses، it's a function، okay. الا درت run دابا الكود ديالي لقيت هنايا جوج، حيتاش 10 مقسوم على 5 هي جوج، donc لقيت ال output. شنو غادي يطرا الا درت call لهاد ال function هادي 3 times؟ غادي نشوف ال output 3 times. Donc هذا هو ال use ديال ال function، هو ان عندي block of instructions هما موجودين وكنقدر نعيط عليهم اكثر من مره، but ديما ال result غادي يعطيني جوج، donc it's not efficient. كل مرة غادي دير ليا فقط القسمة ديال 10، 10 نقسم على 5، and ماشي هادشي اللي بغيت. انا بغيت كل مرة نعطي الرقم اللي بغيت و ال function ديالي غدير divide لهذوك ال parameters او ال arguments. Donc كيفاش غنديفاني arguments في هاد ال function هادي؟ فقط كنجي كنكتب السمية ديال ال variable اللي بغيت، x، y مثلا، then okay، no need for this. بلاص ما نخدم ب number 1 و number 2، غنخدم ب x اللي ديفاينيت هنا و ب y اللي ديفاينيت هنا. Please note انه هاد ال variables او هاد ال arguments هادو اللي كاينين هنا كنقدر نستخدمهم فقط inside the function. الا خرجت outside the function وحاولت ندير مثلا print x غادي يعطيني error، يقول لي شنو هي هاد x هادي؟ هاد x معترف بها عند الفيزا فقط داخل ال function، outside the function غير معترف بها. هاد ال x ولا هاد ال y ما كايناش. نقدر نعطيها اي سميه، a، b، c، number 1، number 2، كما كانت، mais ايا كان the name of the variable نقدر نخدم به فقط inside the function. Donc ها هو ال parameter ديالي ولا ال argument ديالي، هنا استخدمتهم هنايا x divided by y. Donc دابا الا درت f1 بهذا الشكل هذا وحاولت ندير run لل code ديالي غادي يعطيني error، okay. Donc هذه اللي قلت لكم هنايا، قال لك سيدي missing two required positional arguments. Arguments ولا parameters، mais في ال errors ولا في الغالب الاحيان كنستخدموا arguments، okay، x and y. قال لك سيدي missing arguments. علاش؟ حيت انا دابا ال function ديالي ما بقاتش function عاديه، ولات function محتاجه arguments. Donc ال call ديالي ما خصنيش نديرها call خاوية بحال هكا، خاصني نعطيها two values، ال value ديال x اللي هي مثلا ندير 10 وال value ديال y اللي هي 5. 10 غتمشي ل x، 5 غتمشي ل y. دابا الا درت call لل function، الا رانيت الكود ديالي غادي نلقى جوج عاوتاني. جوج شفناها قبيله، اجي نشوفوا شي حاله اخرى، مثلا خمسة وجوج، okay. الا درت run عطاتني ال value اللي هي جوج ونص. Donc الا درت call function بشي values اخرين، 110، نفس ال function غتيكزيكوتا بنفس الطريقة ولكن غتعطيني outputs مختلفين، okay. كما كتشوفوا هنايا نفس ال function عطاتنا جوج ونص، اي نفس ال function عطاتنا 10. Donc كما كتشوفوا ال function flexible اكثر في ال coding، حيتاش نقدر نكتب نفس الكود وهذا الكود هذا يكون flexible ويخدم مع values مختلفين وكل مرة يعطيني value بلا ما نحتاج كل مرة نعاود نكتب الكود، كل مرة انني ندير ال division، كل مرة انني ندير ال addition او لا ايا كان ال instructions اللي غادي نعطيو لل function. Donc بخلاصه هذه كانت هي ال definition ديال function في Python وال arguments. Donc هادشي اللي شفنا اليوم، براكتيسيوه. في الفيديو الجاي غادي نشوفوا ال return ديال function، okay، وغادي نشوفوا if else statements ولا conditions في Python. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا، نتمنى تكونوا تعلمتوا شي حاجة من هذا الفيديو و see you فيديو جاي.